بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد باش نديرو مع بعض طريقة تحضير خبيز التونس. غادي نبداو بالمقادير. عندنا مقدار شابلور، فيه مقدارين كاوكاو مرحي مقلي ومرحي، بلا ما ننسو قرصة الملح. نص مقدار تاعنا تاع الكاوكاو، نص الكاس تاعه هذا سكر، ونصه زيت، ان زيز دو سيترون، ان زيز دورانج، دو لوفور دو فاني، 5 حبات بيض. حنايا دروك نعطيكم مقادير الشربات. مقادير الشربات: 2 عبار تاع ماء فيهم معبر واحد تاع سكر، ونديروهم يغلو. بعد الغليان ب10 دقائق اللي تبغي تعطر هذيك الشربات بالسيترون ولا بالاورانج كيما بغات، على حساب ذوق اللي تحضر كيفنا خبيزة تونس. ومن بعد نطفو ونخلو الشربات تاعنا طيب، ومن بعد نبدو نطبقو. هنا مع بعض غادي نديرو مقادير الشربات. ها هو العبر الاول تاع السكر. درنا العبر الاول تاع السكر، ودروك نديرو عبر ماء، وها هو العبر الزاوج تاع الماء، ونبقاو نخلطوها خطره ونخليوها تغلي. ودرك نعصروا لو سيترون، والان حصرنا الليمون ونديرو مع بعض لو زيست العصير الليمون في الشربات. الان ها هو غادي نخفق البيض مع بعض، رشه تاع ملح دائما، ونضربو البيض مليح. من بعد نضيف السكر، من بعد نضيف الزيت، سكر فانيليا، حتى يذوب معانا شويه السكر. من بعد نديرو لا شابلور، نضيفو عليها لا لوفور دو لوفور، هما 2 عبار تاع الكاوكاو، نخلطوهم صدقوني في بعض المرات ما يكونش عندي الكاوكاو، ندير 2 عبار شابلور وعبر واحد تاع كاوكاو، تجي رائعه. سورتو شهر رمضان راه على الابواب، نقدو نديروها تحليه. هي دي الشربات تاعنا، ها هي الشربات تاعنا بدات تغلي. بعد 10 دقائق نطفو عليها ونخليوها. والان غادي نديرو هاد الكونتوني نديروه في البلاط تاعنا بعد ما دهناه
السول. ونكونوا دايرين الفوغ تاعنا والفرن تاعنا يسخن على درجة 180 درجة، وما تبطاش في الطياب عندها يا ربي 15 دقيقة حتى كيما رانا نشوفوا هنايا. خرجناها من الفرن، وكيما نديروا في البسكوي ولا باش نشوفوها الا طابت من الداخل ولا لا، ندخلوا لو كوتو ونخرجوه خص يبقى ناشف، بمعنى هنايا صاي طابت وحمارت من الفوق، ما تاخدش الكثير باش طيب. وحنايا دروك ها هي دي الشربات تاعنا، ها هي وينها طايبه وبارده. دروك غادي نسقيو